السلام الخوت صافا ترونكيل كلشي مزيان بخير. سوا الدراري غادي نكمل الاجوبه على الكاستيون ديالكم. دونك الدراري تعجبهم الكونتوني تابوناو وحطوا دي لايك. بغا ندير واحد القضيه باش نرونطابيليزيو باش نعاونو شويه في لاشين. هي الدراري اللي عندهم دي كيسيون بلوتو اورجونت ولا بغاو نجاوب على لي كيسيون ديالهم هما الاولين، غادي نحط لهم الباي بول تاعي، غيصيفطوا ليا 10 دراهم ولا 1 euro. Et du coup, vous allez me préciser comme c'est tout, donc le truc sur PayPal, et vous allez mettre la question et غادي نجاوب عليها d'une manière prioritaire. Donc quand même عندي بزاف de la question, les piles ديال la question. Et du coup donc هذا هو البان. Mais sinon غيبقى le contenu donc gratuit, tout ce qui est cours et conseils et tout ça. ولكن الدراري اللي بغاو يعاونوا واللي بغاو نجاوب على لي كيسيون تاعهم دي مانيير بريوريتير و اورجونت يقدروا يديروا هاد القضيه. نحط لكم الباي فول تاعي في الديسكريبسيون. اوكي سو دونك كودين فور لايف حط لي واحد الكيسيون قال لي ثانكس برا. وبالنسبه للمات واش ضروري نفهموا الاناليز والجبرا و probability وفاش غينفعونا، حيت انا ضعيف في المات ولقيت هاد 3 كاينين في البروغرام ديال ام سي ولا اي جي ا. واش خصني نتعلم المات من الزيرو؟ كودين فور لايف اخاي الا دابا هنا على حساب ما فهمت، سوا انت جديتي الباك ولا شحال هادي باش جديتي الباك. دونك كون ما تكون قريت شويه المات، دونك عندك واحد شويه لا باز ديال المات. اوكي غنعاودك على التجربه تاعي. انا شديت الباك اخاي، انا كنت باش نعاود لك شي من الاول باش ما نبانش داك الانسان كسول. انا كنت صغري تري بريون زعما كنت صافا، كنت نقرا مزيان في صغري في في الماتيرنيل في البريمير وفي الكوليج. كنت سوا كنجي الاول سوا الثاني، جيت جوبونس انا الثالث في الكوليج. بون دي تروك كوم سا في الكوليج كامل جو دير. مشيت للليسي سانكيام اني تا هو كنت صافا، كنت مزيان. جبت جبت 15 ولا 16 في السانكيام. اون فوا مشيت للسيزيام بون ما بقيتش تري انتريسي بالقرايه صافي. قلت الدريات كيعجبهمش الدراري تيقراو سيرتو تيجيهم الدراري القباح تيريحوا اللور كينوضوا الصداع، وانت تكون داك الطفل الوديع اللي تيقرا مزيان، ولكن الدريه كتمشي كتصاحب مع داك الساطلي مريح اللور كتقول لي ماذا علاش سي با جوست. دونك صافي بقيت عاطي على النشاط سيزيام باك. و بون كان عندي دوطخ شوز اللي كانوا انتريسيني. كنت نبغي الموسيقى، مشيت تعلمت جيتار. بون دوزت سيزيام وباك وشديت الباك. انا كنت الوحيد اللي شديت الباك بين الدراري دوك 20 صحابي جيتار ولعيبات. جبت الباك ب 10.16 10.16 وجبت في سيونس 7. كون جبت في سيونس 6 كنت غنسقط ولا كنت غنمشي للسيدراكيه. وباقي عاقل نهار السيونس داخل بحال داك الماتش، شي ماتش الثالث اللي كنت عطيه هو المنتخب. داك الماتش الثالث في الجروب تيكون عنده الحسابات وخصو يعطي الكل. بقيت كتبت اي حاجه كتبتها ديك الورقه باش حطلت لي 7 نحط لي 6 كون سقطت. بون مشيت لافاك العام الاول. ما بقيت عاطيها النشاط عاوتاني، حيت المهم كان عندي حيت القرايه ماشي كلشي في الحياه. ضروري في واحد الوقيته في حياتك كيكون عندك اهتمامات اخرى. دونك كنت المهم بالباك البريمير ديال لافاك ما دخلتش دخلت يمكن شويه البروميير سيمستر وقت ما دخلت والو. صافي انا قلت صافي هذا العام غادي ندوزو مع راسي بيس. بقيت عاطيها النشاط سبور
موسيقى، تنتقل في حوايج اخرى، نقرا فلسفه بزاف حوايج. والعام الثاني، العام الثاني دونك حاولت كوميم، العام الثاني حاولت نقرا، كنت داير الفيزيك وحاولت نمشي كنت نمشي مع الثمانية، ولكن ما كنت تنفهم والو، ما عرفتش، بقيت تنقول راسي او واش وليت مكلخ، ما حل راسي تبوشا، ما فهمتش واش شنو هو البلان ولا انا ما كانش عاجبني داك الدومين اللي حتى الان ما تنفكر ولكن او ميم طون غنقول لكم علاش ما كنت، حيت تمشي لافاك كتمشي لونفي، داكور. دونك لونفي اول حاجه ما فيهش دي كونديسيون مزيانين ديال القرايه، اول حاجه حسب كل واحد. وانا كنت نجي تنريح اللور، تنجي مره كنريح القدام، ولا المره اللي من بعد تنجي تندخل لافاك تصل 48 نخرج، سواء كنتكيف سواء كنشرب قهوه باش ترجع مع التسعود، ولا مره اللي من بعد تنجي تنغيب. دونك واحد الوقيته كيمشي عليك الترام، داكور. دونك هذاك العام مش درت فيه والو حتى هو، ابارسا دخلت سميتو، دخلت لانفورماتيك، دخلت دو موديل ديال لانفو، كنا تقراونا السي وكانوا يقراونا الالغو الغوريتميك، ودخلت جوبونس دي موديل ديال الشيمي. سي بون ما جبت شي لعيبات في مي فريمون ما كنتش لي سيريو، ما كنتش نمشي كل نهار، حيت لا سيلويتي تري انتريسونت. و اون بلوس تبقى عاصر، تبقى ديك 15 يوم قبل لي زيكزام بريباري، ما لا علاقه. داك العام بحال طاحت ليا الكونفيونس، قلت واه مشكل، عامين مشات ليا. وتنشوف الدراري اللي مشاو داروا الاستيام بعد الباك نيشان، ها هما شدوا باك بلس 2 دي تكنيسيان، قلت واه كما درت الاستيام. وشويه تنشوف واحد الدراري صاحبي مشى للخارج، مشى يقرا في بلجيكا، واللي دخل البوليس. المهم اللي دار شي كل واحد تبقى تشوف ديك راسك تقول انت درت 20 عام وغنبقى محنسه. واحد الوقيته المهم ما عرفتش كيفاش جاتني ليدي تاع ندير ايكول بريفي ندير لانفورماتيك. جوبونس هاد الساط اللي مشى لبلجيكا كان باغي يديرها حتى هو، واحد الساط صاحبي، وبقيت تنقلب انا في هاد البلان. صافي مشيت انا وهو، مشينا للمسي، مشينا للجايه تنقلبوا في الرباط. اي ابخي دونك بون تقيدت وكلشي، تقيدت في ايجيا وبديت. وفين بديت شي كيبان ليا كاين الماط اناليز دالجبر، هادشي قلتي ليا كيبان ليا كان المهم كانت الالكترونيك انالوجيك لعيبات. بقيت قلت واو، انا راه عامين وانا كنفشل في هذا الشيء، واش غادي نفشل في هذا الشيء عاوتاني. اون بلوس كتجيك لا بريسيون ديالاش، لا بريسيون ان الدار مخلصين عليك العاق. وهنا تولي تمشي كل نهار، كتفوت حتى سيونس حيت الدار مخلصين عليك العاقه، كتولي تمشي كل نهار ما كتغيبش وكتبريباري واللعيبات حيت انت هو اخر، كان بحال اخر تشانس ليا، اخر حظ، اخر تشانس. سوا الا سقطت الدار ما غاديش يقول لي نعاودو نخلصوا عليك شي با شحال كانت 3 ملايين ولا 4 ملايين في العام. و ميم طون ابا الا خلصوا انت غتبقى انت غنحس لك الفشل، قلت نضيع راسي نضيع عام ديال لا نافيت الي روتور، نضيع الدار فلوسهم، ونضيع انا عام عشان حياتي شي حاجه غادي ندير فيها والو. بون بقيت المهم انتريسي البلان، المهم تنبقى ديما نمشي ديما لا بريزونس، تنوجد لعيبات. وكنت المهم جبت مزيان في اناليز الجبر واللعيبات كاملين، ورجعت لي الكونفيونس، دخلت كل شيء، رجعت لي الكونفيونس في راسي وصافي، وعاد فهمت البلان كذا. دونك هاد القضيه خاصك تكون عندك الكونفيونس في راسك، ونعطيك واحد حاجه اخرى اللي زوينه حتى هي، واخا ما تكونش عندك الكونفيونس في راسك نعطيك هاد البلان. انا كنت في ايجيا،
بون 99% تاع الدراري كانوا تيقراو معايا ولا الدريات اللي تيقراو معايا تينجحوا، سوا يكونوا مزيانين سوا يكونوا سطوله. داكور تنحاولوا المهم في ايجيا ولا في ليزيكول بريفي كاملين كنا جو بونس الاداره ولا ديريكسيون كتحاول تطلع الدراري، حيت لما طلعاتهمش ما غاديش يعاودوا يخلصوا العام الجاي ويخلص فهمتي. احسن ليها تطلعهم حتى العام الخامس باش يخلصوا 5 سنين، حيت الا سقطوا عام راه ما غاديش يعاودوا، ما غاديش هما حتى اللي جاي ما غاتستافدش. دونك ماشي كيطلعوك زعما غير كيطلعوك هذاك تطلع، هما راه كيطلعوك تيبقى عندك راتراباج. باغ اكزومبل تطلعوك دوزيام اني، تطلع دوزيام اني تقرا مع صحاب دوزيام اني كتبقى عندك واحد راتراباج تاع بروميير اني كتعاودو وتيحاولوا يديروا ليك ساهل كوميم، خاصك دير شويه لي زيفور. دونك لو بوت عند ليجيا، المهم حيت نهضر على ليجيا حيت اللي قريت فيها، لو بوت عند ليجيا هي لا فورماسيون ابار لو بوت انهم يدخلوا الفلوس. هذه ما حيت عادي اي اونتربريز كتبغي تدخل الفلوس، ماشي شي حاجه فيها العيب، ولكن اون ميم طون كاين واحد لو بوت ديال الفورماسيون. دونك كلشي، دونك الهدف ماشي هي تكون اون كومبيتيسيون شحال شكون يجيب احسن وشكون، الهدف هو كلشي كيتعلم. وهذا سي ان بون بوت كوميم، حيت كانوا يجيبوا لنا دي بون بروف، لي بروف اللي كانوا تيقراو في الانسياس كانوا تيقراونا حنا، تيقراو في الام سي، تيقراو في تو لي كومون دير لي غران يونيفرسيتي كاينين في المغرب، كانوا تيقراونا دي غران بروف تبارك الله عليهم. الناس اللي جايين من كندا كانوا قراونا، جايين من فرنسا دي ناس كانوا عندهم ديكسبيريونس، كانوا اون اكسبيريونس ديال 5 او 6 ans تيقراونا. بون اي دوكو لو بوت كان هو كلشي غيطلع، ولكن الانسان خصك تعود على راسك. غيطلعوك ولكن تعطيك فورماسيون، كيطلعوك كيعطيوك ديبلوم ودخل تعود على راسك. دونك ما تيقراوك 5 سنين كيعطيوهم فلوس كيعطيوك ديبلوم، تيقراوك فريمون ما تضحكوش عليك. ديك لقيت انت عندك الدبلوم وما قريتي والو ديك 5 سنين، فهمتي دنوك على راسك. هادشي اللي واش نعرف واحد الدريه حتى هي كانت 5 سنين و بون حياتها هذيك هي عاصره، وصلت حتى السانكيام اني عطاتها، كانت عاطيها لي بواط ما كانش كتجي، ولكن كتخلص وطلعوها بشويه بشويه. ما خدت الدبلوم راه ما غدير به والو، راه مريحه بك. انا راه قريت 5 سنين مثلا، هادشي باش تنعرف خطنا هذيك حياتها، تقدر تكون عندها اهداف اخرى في حياتها من غير القرايه ولا من غير لافورماتيك، كل واحد هذو الاهداف تاعو في حياته. انا قريت بحال هكا ديك 5 سنين، شديت ديبلوم وراني خدام. دراري اخرين تاهما بزاف، دراري اخرين باش نعرفهم كاملين يقراو معايا راهم خدامين. دونك هذا هو الشيء اللي نقدر نقول لك الساط. جو بونس جيتي كلير. دونك بلا ما تسترون راسك مع هذا الشيء وطيح النيفو طيح الكونفيونس تاعك، تكونسونطرا على القرايه، دخل راه غادي تدخل لي موديول، غادي يعاونوك يحاولوا يديروا لك شي حل. المهم هو تفورما في لي فغي ماتيير. المات راه مزيان، البروبا راه مزيان، الاناليز راه مزيان، تيحلوا لك ليسبري تاعك ومزيان تا هما تقراهم. ولكن ما تخافش، راه ماشي ان كومبلكس، تقدر كاع تجيب فيهم 6، تجيب 5 في المات كاع في الموديول. غتجي في موديول باغ اكزومبل ديال الكومونيكاسيون 15 غيدخلوا لك شي مع شي وغيطلعوك الدوزيام ولا التروازيام. دونك هذا هو الشيء بغيت نقول لكم الدراري. ولا عندكم دوطخ كيسيون حطوهم ليا، وشكرا وجمجموا لا فيديو. اي بيس تهلاو.